السلام عليكم، مرحبا بكم في دار جديد من دروس زين الدين اكاديمي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفكم في جديد في ماده الرياضيات السنه الثانيه بكالوريا بيوف درس اللي هو لا بريميتيف ديال فونكسيون. لا بروميير بارتي غادي نشوفوا لي زانتيغرال، شنو كيعني التكامل، لا ديفينيسيون ديال لي زانتيغرال وكالكو بروبريتي ديال لي زانتيغرال. Pour la définition, soit f une fonction continue sur un intervalle AP, يعني عندي واحد الداله متصله في واحد المجال AP I grand F primitif de petit f sur AP وعندي F كبيرة الدالة الأصلية ديال F صغيرة في المجال AP. بطبيعة الحال إلا كانت عندي دالة متصلة في واحد المجال AP فراه اوتوماتيكمون هذيك الدالة المتصلة كتحول لواحد الدالة أصلية، ولكن في حالة إلا كانوا عندي هاد جوج الشروط فكنقول grand F de P ولا الدالة الأصلية ديال P موان الدالة الأصلية لا بريميتيف في A هو الانتغرال دو A à P، يعني هو التكامل من A حتى ل P. et on note يعني كنرمزوا ليه بهاد الاكسبرسيون ديال الانتغرال من A حتى ل P F de X D de X. هذا كيساوي ليه هو الدالة الأصلية ديال F de X من A حتى ل P. هاد A و P كنسميوهم لي بورن دانتيغرال، كنسميوهم لي بورن دانتيغرال. كيساوي دونك هنا نديرو التعويض اللي هو F de P moins F de A. دونك هاد ليكسبرسيون هو اللي ديجا قلنا في الاول. pour les propriétés ديال لي زانتيغرال عندي التكامل من A حتى ل A ديال الدالة F de X D de X كيساوي صفر. نديرو ديمونستراسيون ونوصلو لهاد الصفر. عندي قلنا باللي التكامل ديال F de X من A حتى ل A اللي هو الدالة الأصلية ديال F de X من لي بورن A حتى ل A. دونك نديرو التعويض اللي هو F de A moins F de A. عندي F de A moins F de A ça fait 0. pour la deuxième عندي الانتغرال من A حتى ل P ديال F de X D de X كيساوي موان الانتغرال من P حتى ل A F de X D de X. هنا شونجينا ولا انفيرسينا لي بورن. دونك نشوفو هاد الاولى باش نوصلو لا دوزيام. عندي الانتغرال من A حتى ل P ديال F de X D de X D de X ايكال قلنا هو الدالة الأصلية ديال F de X مع أوفتان من A حتى ل P اللي كيساوي F de P moins F de A. نعملو بواحد الموان تولي عندي موان F de P. بطبيعة الحال إلا عملت بوان خاصني نبدل الإشارات ديال هاد، دونك غتولي هنا بليس F de A ولات بليس حيت كانت عندي هنا موان وهنا كانت بليس ولات موان. دونك ايكال موان نجيب F de A هنا تولي F de A موان F de P. دونك هو موان الانتغرال. لاحظنا هذا راه هو الانتغرال ديال F de X D de X من P حتى ل A من P حتى ل A عفوا هنا D de X. دونك لاحظنا هذه راه هي لا دوزيام اللي هي نشوف لا لينييرتي دو لانتغرال او لا لينييرتي صافي دير الخطيه، يعني شي حاجه خطيه. عندي لانتغرال من A حتى ل P ديال واحد الكويفيسيون ك كويفيسيون واحد الاليمون ولا واحد العنصر ابارتين ار، واحد العنصر كينتمي للمجال ار ك فوا F de X دي دو X ايكال ك عفوا في الانتغرال من A حتى ل P F de X D de X. هذه سي سين بروبريتي، يعني واحد الخاصيه خصنا نحفظوها، ولكن حنا نديمونطريو لها باش تجيكم ساهل. نجيو لهادي من هنا نبداو من A حتى ل P ك F de X D de X ايكال اللي هي ك والدالة الأصلية ديال F de X من A حتى ل P. دونك ايكال ك نعوضو دابا نعوضو ك F
de P moins K F de A. نعملو K تولي هي K عامل F de P moins F de A اللي هي هذه ديجا هي الانتيغرال دونك هي K الانتيغرال من A حتى ل P ديال F دو X D دو X. دونك هذه هي هذيك اللي عندي. دونك هذه هي اللي عندي. غنشوفو دابا واحد دوزيام بروبريتي في لا لينييرتي. واحد الخاصية أخرى، هاد الخاصية كتقول الانتيغرال من أ حتى ل بي ديال جي دو إكس واحد الفونكسيون جي بليس اف دو إكس فاكتور دي دو إكس. هادي دابخي لا بروبريتي ولا دابخي لا ريلاسيون كتقول لنا كتساوي الانتيغرال من أ حتى ل بي ديال جي دو إكس دي دو إكس بليس الانتيغرال من أ حتى ل بي ديال اف دو إكس دي دو إكس. نونطريو ليها اللي هي غران اف دو إكس اللي هي لا بريميتيف دو اف دو إكس أو الدالة الأصلية ديال اف دو إكس بليس جي دو إكس اللي هي أوسي الدالة الأصلية ديال جي دو إكس أو لا بريميتيف من لي بورد من أ حتى ل بي. نجيو نعوضو دابا ب بي و أ. دونك هي ندير واحد الماء قوس اف دو بي بليس G de P moins F de A plus G de A. نجيبو هادي حدا هادي هادي حدا هادي غتخرج ليها هي F de P moins F de A. دونك هادي هي الأولى plus G de P moins G de A. لا لاحظنا هذه هي الانتيغرال من A حتى ل P ديال F دو X D دو X وهذه هي الانتيغرال من A حتى ل P ديال G دو X D دو X. غندوزو لواحد ليكزومبل باش نقدروا نفهمو أكثر دوك لي بروبريتي ديال لي زانتيغرال. في لا كيسيون قال لك كالكول الانتيغرال دو 1 sur x دي دو x من 1 حتى ل 2. دونك قلنا لي بورن هما 1 و 2. قلنا باش نقدروا نديرو الانتيغرال خاص يكون عندي دو كونديسيون فيريفي جوج شروط خاصهم يتحققوا. لا بروميير خاص يكون عندي اف كونتيني سور الانترفال ا بي. عندي هنا هادي ا وهادي بي يعني سور الانترفال 1 2. لا دوزيام خاصني لا بريميتيف ولا الدالة الأصلية ديال 1 sur x. حنا كنعرفو بلي لا ديريفي ديال ln دو x سي لا ديريفي دو x sur x. دونك لا ديريفي ديال ln x سي 1 sur ln دو x لا بريميتيف ديال 1 sur x. دونك غنديرو دابا غنتبعو الطريقه اللي كنا خدمنا بها قبيله اللي كتقول بلي الانتيغرال من 1 حتى ل 2 ديال 1 سور اكس دي دو اكس كيساوي معقوفه الداله الاصليه ديال 1 سور اكس قلنا هي ln اكس. دونك غنديرو ln اكس ولي بورن من ا حتى ل بي. دونك هنا عندنا لي بورن 1 و 2 دونك غنحيدو ا نديرو 1 و بي نديرو 2. دونك هي ln de 2 moins ln de 1. حنا كنعرفو بلي ln 1 0. كنعرفو ln 1 0. دونك غتبقى ليا الانتيغرال de 1 sur x دي دو x من 1 حتى ل 2 ايكال ln 2. دابا غندوزو لاوتر بارتي ولا اوتر بروبريتي ديال لي زانترفال. سي لا ريلاسيون دو شار. كلنا كنعرفوا ريلاسيون دو شار اللي قرينا في الكوليج وقرينا في السانكيام وقرينا بزاف المرات. عندي لانتيغرال دو اف دو اكس دي دو اكس من ا حتى ل سي بليس لانتيغرال دو اف دو اكس دي دو اكس من سي حتى ل بي ايكال لانتيغرال من ا حتى ل بي اف دو اكس دي دو اكس. عندي هادي هي نسميها 1 لا ريلاسيون 1 وهادي
2. دونك نخدموا على 1 باش نوصلوا ل 2 كما كنا كنديروا في الديمونستراسيون الاولى. هذه سي لا فونكسيون بريميتيف دو اف دو اكس من A حتى ل C plus la fonction primitive de C vers P, de C jusqu'à P, égale f de C moins f de A plus f de P moins f de C. هنا عندي f de C moins f de C. نسامبليفي f de C مع moins f de C اش بقى ليا اللي هي f de P moins f de A. هذه هي لا فونكسيون بريميتيف ديال f de x من A حتى ل P. وديجا هذه كنا عارفينها باللي هي الانتيغرال من A حتى ل P ديال f de x d du x. دونك هذه هي 2.